بهذا الفيديو رح نحكي على القوانين تبعت الدرون بالإمارات. تفضل. اهلا وسهلا. بهالفيديو رح نحكي على الدرونز والقوانين تبعت الدرونز بالامارات. يمكن رح اركز اكثر شوي على دبي. هي مور ليس القوانين بالامارات كلها تقريبا نفس الشيء. اللي رح يختلف معاكم هو الهيئه اللي مسؤوله عن الاير سبيس اللي رح تطيروا فيه. كبدايه خليني ابلش احكي انه الدرون مش لعبه، بنفس الوقت مش كثير صعب انه الواحد يتعلمه، ولازم لما نطير الدرونز نطيرها بمسؤولية، عشانه في مجال إذا الواحد مش عارف شو عم بيعمل إنه يأذي حاله أو يأذي عالم أو يعمل دامج لبروبرتي. والحكي عمرنا بحياتنا ما بدنا إياه، عشانه إذا ما بننتبه على هاي الأشياء رح نصفي إنه قاعدين عم نخرب على حالنا وعم نخرب على باقي الناس اللي بدها تستعمل الدرون، عشانه هذا كله بيأثر نيجاتيفلي على البرسبشن اللي موجود على استعمالات الدرون. فبعد هالديسكليمر خلينا نفوت على قوانين الدرون بالإمارات. رح أحاول أشرح لكم إياها من الإكسبيرينس اللي أنا عندي إياها بهذا المجال. رح أحكي أول إشي إذا نستعمله كهوبيست، وبعدين اذا بدنا نستعمله ككوميرشال ونبلش نعمل منه مصاري، وايش الريكويرمنتس للتنين. مور ليس هي البدايه شيرد بين التنين، بعدين للكوميرشال بصير في اشياء سبيسيفيك اكثر. فخلينا نبلش باول شيء لازم تعملوه لما نبلش نحكي في مواضيع الدرون. اول شيء لازم تاخذوا سيرتيفيكت. السيرتيفيكت هذه راح تكون متطلبه اكثر، او يعني حتكون ريكويرمنت 100% اذا بدكم تشتغلوا كوميرشال. والسيرتيفيكت هاي ممكن تاخذوها من اكثر من مدرسه بتعلم كيف تطيروا الدرون في الامارات. منها راح يكون في تركيز على القوانين اجمالا، على الدرونز كيف بيشتغلوا، وعلى كيف تطيروا الدرون بسيميوليتر، وبعدين بطلعوكم لتاخذوا امتحان فيه. بالنسبه لهوبيست او حدا مثلا ما بده يشتغل عليه ككوميرشال، الكورس راح يكون اسرع وارخص. اما بالنسبه للكوميرشال راح يكون في متطلبات اكثر شوي، وبالاخر تاخذوا السيرتيفيكت تستعملوها للريجستريشن، اللي هو بدخلني على الموضوع الثاني. لا تستعملوا درون بالامارات بطريقه قانونيه، لازم تعملوا له ريجستريشن مع الهيئه السيفل افيشن اللي راح تطيروا فيها. بالنسبه لدبي عم نحكي على دبي سيفل افيشن اوثوريتي، وبالنسبه لباقي الامارات ابو ظبي او اي شيء برا دبي راح يكون تحت الجنرال سيفل افيشن اوثوريتي. فلما نيجي بدنا نعمل ريجستريشن لازم نعمل ريجستريشن بهدول التو انتيتيز، على اساس يكونوا عارفين انه انتم الدرون بايلوت اللي عنده هذا الدرون. طبعا راح تعمل ريجستريشن للسيريال نمبر لنوع الدرون، وراح تربطوه باسمكم. راح يصيروا انتم مسؤولين عن تطوير هذا الدرون، وطبعا لازم تلحقوا قوانين لتطيروه بطريقه قانونيه. هلا نبلش ندخل شوي بالقوانين. بعد ما اخذنا السيرتيفيكت وتعلمنا عليه، وبعد ما عملنا له ريجستريشن، ندخل بوين ممكن نطير الدرون. تطيير الدرون راح يعتمد على الاير سبيس اللي عم بتطيروا فيه او المجال الجوي، وايش الكلاسيفيكيشن تبع هذا المجال الجوي. يعني ممكن نقسمهم لثلاث اماكن اساسيه. الممنوع بروهيبيتد بالمره، ممنوع نطير فيهم. الاماكن اللي ممكن نطير فيهم مع موافقه مسبقه، والاماكن اللي بتكون فري اير سبيس ممكن نطير فيها من غير موافقه مسبقه. في كثير ابلكيشنز موجوده من السيفل افيشن اوثوريتيز اللي موجوده بالامارات. لا تقولكم ايش الزونز هاي، وين المناطق اللي ممكن نطير فيها وين المناطق اللي ما ممكن نطير فيها. اول واحد منهم ممكن نحكي على الماي درون هاب، راح تلاقوه على الاب ستور وعلى الجوجل ستور. بيسكلي هذا ابلكيشن معمول من هيئه الطيران، وراح يورجيكم كل الاماكن اللي ممكن تطيروا فيها واللي ممكن ما يطيروا فيها. اجمالا الاماكن الفري اير سبيس هي الاماكن اللي ما عليها اي نوع من انواع الكولرز او الديزيجنيشن للاريا اللي موجوده على الخريطه. هذه اللي بتقدروا تطيروا فيها من غير ما يكون في مشاكل. الاماكن الثانيه اغلبها راح تكون يا اما ممنوع التطير فيها بمره، يا اما لازم ناخذ عليها موافقه من قبل. ابلكيشنز ثانيه برضه مفيده بهالموضوع. في عندنا اير ماب. اير ماب هو موجود بغطي اغلب الدول اللي بالعالم. تقريبا فيه نفس الديزيجنيشنز اللي موجوده بالابلكيشن الموجود بالامارات. طبعا احسن ما بتستعمل الابلكيشن الامارات، عشان مور لس هو راح يكون المرجع اذا صار في اي ديسبيوت هل ممكن او مش ممكن تطيروا بهذا المكان. بس اير ماب مور لس راح يعطيكم نفس هاي التفاصيل، زائد تفاصيل لاي بلده ثانيه ممكن تستعملوها. في عندهم اوبشن انه تفوتوا على الويب سايت تبعهم وتعملوا بلاننج، وفي برضه تقدروا تنزلوا ابلكيشن، وهذا الابلكيشن راح يكون فيه كل هاي التفاصيل بالنسبه للاير سبيس. اخر شيء البرنامج الاخير برضه بنصح فيه هو اليو اي في فوركاست. يو اي في فوركاست اكثر منه بعطيكم تفاصيل عن الوذر. طبعا لما نيجي نطير درون، اذا في هواء كثير حسب قوه الدرون قد ايه بيستحمل الهواء، ممكن نضطر انك ما نطير الدرون، عشانه اذا في هواء كثير ممكن التحكم عليه ويبطل المحركات تبعته تلحق ضد الهواء هذا،
فيا اما بصير كراش لا سمح الله او انه بيطير وبطل تقدروا ترجعوه. فيو ان في فوركاست راح يعطيكم كل هاي التفاصيل من ناحيه الجو من ناحيه الويند، واذا بنصحكم انكم تطيروا او ما تطيروا. فبرضه هذا برنامج مش بطال انه يكون عندكم اياه. خلينا ندخل هلا بالرولز الجنرال اللي مور لس كل حدا لازم 100% يتبعها من غير اي اكسبشنز. طبعا زي ما حكينا في عندنا موضوع الفلاي زونز. التطير اجمالا لازم يكون بس during day time، يعني بالنهار. بالليل ممنوع تطيروا الا في حالات كتير خاصه مع موافقات كتير ممكن تطيروا بالليل، بس اجمالا التطير بالامارات بس مسموح لما يكون في شمس وبالنهار. اجمالا لما نطير الدرونز بالامارات برضه لازم تضلها لاين اوف سايت. لاين اوف سايت يعني لما نطير الدرون لازم نضلنا نكون عندنا كونتاكت شايفينه حتى برا السكرين تبعت اللي هي عم نطلع عليها بالفيديو تبعته، نكون شايفينه فيزيكلي للدرون ونقدر نضلنا نشوف وين هو موجود. فهذا هو موضوع اللاين اوف سايت. اجمالا الارتفاع وهذه كتير ضروريه، الماكسيموم هايت او الارتفاع الماكسيموم نقدر نطير عليه هو 122 متر او 400 فوت. اجمالا حاولوا حتى تطيروا تحتيه بشوي احتياطا، عشان فوق هذا الارتفاع الطيارات والهليكوبترات او وات ايفر ات ماي بي راح يستعملوا هذا الاير سبيس. فبدكم اكيد 100% تتجنبوا هالموضوع، عشانه اجين اهم شيء بموضوع الدرون انه نطيره بطريقه سيف وما نعمل اي مشاكل وما ناثر على حركه الطيران الجوي اللي احنا بالمنطقه اللي فيها. وهذا طبعا لقدام زي ما حكيت مره ثانيه بيخلي القوانين تضلها طبيعيه لنقدر نعرف نطير درون، بدل ما انه القوانين بعدين تقلب عشان في عالم بتحب living on the edge تخرب الدنيا على الكل. طبعا كمان غير موضوع النو فلاي زونز والفلاي زونز، اجمالا ريجاردلس حتى لو المكان اللي بدكم تطيروا فيه جوا منطقه محطوطه كانها فلاي زون، لازم تتبعوا شغلات تانية اللي هي بتكنسل موضوع الفلاينج بهاي الزون، مثل انه لازم تكونوا بعاد عن الطرقات عن البنايات او عن الناس حسب السورس. هلا في اختلافات او يمكن اظن مربوطه اكثر بالسيرتيفيكيشن ليفل اللي عندكم اياه. اذا كهوبيست المفروض تكونوا مينيموم 100 متر بعاد عن اي بناي او اي ستراكشر رود او ناس. اذا عندكم المور ادفانس سيرتيفيكيتس ممكن تكونوا up to 50 مترز بعاد عن الناس. اجمالا ممنوع تطيروا فوق الناس بيريد، يعني انه يكون الدرون موجود تحتيه ناس مباشره، هالحكي ممنوع برضه من مبدا سيفتي. اذا وات ايفر ريزن صار اي مشكله، مع انه الدرونز اجمالا هلا صارت كتير سيف، بس لو صار في مشكله ما بدكم انه تاذوا حدا او يصير في معاكم مشكله ويوقع على حدا ويأذي هذا الحدا. اخر اشي من زمان طبعا هذا الابديت عم نحكي قاعدين احنا بشهر 7 2019، كان ممنوع تصوير ان كان فيديو او فوتوغرافي. اجمالا هو كان شوي بصراحه رول غريب عشان كل الدرونز فيها كاميرات، فكيف يعني ممنوع التصوير؟ فهذا الموضوع هلا انحل، طلع قرار جديد هلا انه ممكن تصوروا فيديو وفوتوغرافي بالاماكن النو فلاي زون. طبعا جيفن انكم قاعدين عم تحترموا البرايفسي تبعت العالم وما بتروحوا بتصوروا باماكن مش المفروض تصوروا فيها ان كانت برايفت بروبرتي او نو فلاي زونز. فلما بدكم تصوروا يعني صوروا، بس يعني زي ما بنحكي احنا بالعاميه بالعقل، مش ضروري نقعد نأذي العالم ونعمل انفيجن البرايفسي تبعت العالم. زي ما كنتم عم بتصوروا بالفوتوغرافي نفس القوانين مور لس، انه نحترم الناس بالاشياء اللي عم نصورها. فهذه اجمالا هي القوانين الاوفر اول. هلا اذا هذا كله عم نحكي قاعدين على موضوع الهوبيست، اذا بدنا نحكي على موضوع الكوميرشال يوز اللي هو بيسكلي دخلنا في موضوع انه بدنا نعمل تشارجنج او ندفع العالم لنعمل سيرفيسز بالتصوير للدرون. هناك دخلنا على كاتيجوري ثاني طبعا موضوع الكوميرشال لايسنسنج اللي هو راح تعملوه بالريجستريشن، راح تنقوا انتم هوبيست او في كتير كاتيجوريز مختلفه. بالنسبه للتصوير سبيسيفيكلي قاعدين عم نحكي يا على ريكريشنال يا على كوميرشال يوز. في اشياء ثانيه مثلا للبروفيشنال، البروفيشنال هدول اكثر للريسنج درونز، بس سبيسيفيكلي احنا عم نحكي للتصوير والفيديو. الكاتيجوريز اللي راح تهمكم بهالموضوع راح تكون الريكريشنال اللي هي للعالم اللي بس حابب تستعمله فور بيرسونال يوز، والكوميرشال ريجستريشن. للكوميرشال ريجستريشن اوتوماتيكلي دخلنا بالسيرتيفيكت اللي حكيت عنها، لازم تكون كوميرشال سيرتيفيكت، هذا اول شيء. الشيء الثاني لازم تكونوا ريجسترد مع شركه فعندكم تريد لايسنس عشان تقدروا تعملوا ريجستريشن ككوميرشال. الشغله الثالثه وبرضه كثير ضروريه، لازم يكون عندكم تامين على الدرون وعلى اللايبيليتي دامج. اذا صار في لا سمح الله مره ثانيه اي مشكله تكون مأمنين لانه التامين يغطي لكم هالمشاكل. التامين مينيموم ل 1 مليون درهمز. طبعا في شركات بالامارات تعمل لكم تامين على الدرون وراح يطلبوا منكم معلومات على قد ايه عندكم خبره بهالموضوع، قد ايه صاركم عم تطيروه، كم ساعه طيرتوه، شو نوع الدرون، وايش الاشياء اللي تستعملوها، وبناء عليه راح يعطوكم كود لتقدروا تطلعوا هذا التامين. واخر شيء في موضوع الكوميرشال يوز طبعا لازم نبلش نطلع بيرميتس. موضوع البيرميتس راح يكون في الاماكن اللي فيها
يعني prohibited use لازم ناخذ عليه approval من ناحيه اير سبيس، وحتى بالاماكن اللي فري اير سبيس اذا عم نشتغل قاعدين كوميرشلي ويعني عم نطلع مصاري من موضوع الدرون هذا لازم نطلع بيرمتس. البيرمتس هذه عاده رح نحكي قاعدين على من الفيلم كوميشن اللي ماسكه هاي الاريا، ان كانت دبي فيلم كوميشن او بابو ظبي برضه في لهم الفيلم كوميشن تبعهم. بدكم ترتبوا مع السيفل افييشن ان كان اجين دبي او الجنرال، على اساس تقولوا لهم انكم رح تطوروا بهذا الوقت بهاي الساعه عشان يكونوا عارفين ويعطوكم البرميشنز لهالحكي. بدخل فيها بيرمتس برضه مع وزاره الدفاع، مرات ممكن يجي حدا منهم ويوقف معاكم ويطلع على الروت اللي قاعدين عم تاخذوه ويتاكد انه الفوتج از within البارامترز المسموحه. واخر شيء في موضوع البيرمتس حسب المكان اللي عم بتصوروا فيه، في لوكيشن بيرمت للاونر تبع هاي الارض. يعني مثلا في اماكن اذا الاونر تبعها ديفلوبر معين لازم تاخذوا برضه بريميشن وتدفعوا فيز للاونر تبع هذا المكان ليعطوكم بريميشن تستعملوا الفوتج هذا وتصوروا بالمنطقه اللي عندهم. في موضوع الكوميرشال طبعا دخلنا بتعقيدات اكثر، بس هذا هو طريقه الشغل بالكوميرشال ان كان للدرون او لاي شو ثاني. لازم دائما نشتغل على موضوع البيرمتس ويكون في عندنا ريكوايرمنتس على اساس نتاكد انه اللي عم بصور باماكن يمكن رح تكون اصعب التصوير فيها يكون عارف شو عم بيعمل، يكون مأمن حاله ومأمن العالم اللي عم بيشتغل معها عشان يتجنب المشاكل. فاجمالا هذا هيك زي اوفر فيو سريع على موضوع القوانين تبعت الدرون. كثير ضروري انه نلحق القوانين، عشان انه اذا ما نلحق القوانين هذا رح يؤدي لمشاكل لكم. طبعا فيها عقوبات من ناحيه فاينانشال او حتى ممكن اذا في ريبيتد اوفنسز تروح يصير فيها قضايا. فتجنبوا كل هالمشاكل واستعملوه بالعقل وبالسيفتي ومن غير ما نعمل اي مشاكل. الموضوع ريلاتيفلي يعني بدوش كتير ذكاء، استعملوه مزبوط، ما تتهوروا وضلكم جوا السيفتي بارامترز وكل شيء حيكون اوكي. فهيك يعني اعطيتكم زي فكره سريعه على ايش القوانين اللي لازم تفكروا فيها اذا بدكم تطيروا درون في الامارات. طبعا هذا الحكي ابديتد زي ما حكيت لحد جولاي 2019 او شهر 7 2019. ممكن القوانين تتغير لقدام، بتقدروا تروحوا تشيكوا كل هالقوانين على الويب سايت تبعت هاي الهيئات تبعت الطيران اللي رح يضلوا دائما يعملوا ابديتنج كل ما القوانين قاعده عم تتغير. كالعاده هيك بنكون خلصنا الحلقه. اذا عجبتكم الحلقه اعطوا لها لايك، اذا عندكم اي اسئله او اي كومنتس على هالمواضيع سيبوا لي اياها تحت بحاول اجاوبكم عليها قد ما بعرف عليها. وبالاخر اذا حابين تضلكم ابديتد على الكونتنت اللي بنزله اعملوا سبسكرايب، ولما تعملوا سبسكرايب اعطوها الجرس عشان تضلوا ابديتد، وبشوفكم بالحلقه الجاي.